الشيح الخال ابو وديع المنبج يساعد لكم على المايك، اللواء امير الرقاوي يساعد لكم على البيك، ابو اتين الرقاوي يساعد لكم على الهاوس، واخ القحبه اخ الشرموطه الكافر سبع المرجل زدت كل سون اختك على عنه. يلا تعال لك ابن القحبه، الى نيك اختك فاطمة بنت عمران، الى نيك اختك غفران، الى دحش الطيزر الرغفان، وانا يسمونه الفجعان. ويرب كس اختك عميان وعكس امك عمران. ونيك كس اختك بسيارة حمراء، الى نيك اختك الشقراء، الى نيك اختك الحمقاء، لا دحش بكس اختك غير اخت البقاء، الى نيك اختك واني جعفر، اللي دحش بكس اختك الحفرة، لا طعم اختك هالفترة. الى نيك اختك عند الجارة، ولك ونيك اختك باب الحارة، ونيك اختك اللي اسمها سارة. انيك اختك عند نيمار، انيك اختك بنص الانستغرام، يا اختك تتفرج على انغام، يدحش بكس اختك الاقلام، خلي اختك ترقص لاخوي الدرغام، الى نيك اختك الى نيك اختك واني زرعت المدلله، الداده داده واختك مالها ادفع بكس الزبادة، يا ولك قحبه بالقحبه عارف بكس اختك. ولك اختك وخليها يرب كسه يتصاور، واختك كسه من عيال يتكور، واختك كسه من الزب يبور، ادحش بكس اختك الباخور، انيك اختك فوق السطور، ادحش بكس اختك السطور، انيك اختك اني ويقولوا لي بحتور، انيك اختك اسمها شاقور، اختك فوق الجسور، انيك اختك واني اللي يسمونه النسور، وطعم اختك الغاشور، اختك تقول لي ليش يا عثور، افجر بكس اختك الفجور، الى اختك وتقول لي تعال بروق فوق السور، الى اختك ويسلموني عمك المنصور، ادفع بكس امك حتى زب المايور، ها ولد جواد.